ماشي ضروري تقرا مزيان باش تنجح في الحياه، ولكن ماشي ضروري تكون كسول باش تنجح في الحياه. المشكلة بزاف ديال الدراري وليت كنسمع كيقولوا زعما سميتو زعما خاصك تجيب 10 باش تنجح في الحياه، باش تكون تكري بارتما مزيانه في شي قنت ولا شي حاجه. ماشي ضروري، فهمتيني؟ ماشي ضروري. القراية مهمه، غير هو انا ديما كنقول عاوتاني راه ماشي بالقرايه باش غدير فلوس بزاف، فهمتيني؟ راه ما خاص الخدمة هي اللي الا كنتي كتقرا مزيان، خدمتي مزيان، غادي توصل مزيان، فهمتيني؟ ساكن حدايا انا واحد المغربي هنايا، غنوريكم دارو. راه هي راه حتى واحد الرونج، وانا هادي دار، هادي دار ديال mention bien. donc ماشي ضروري تكون زعما تكون كسول في القراية ديالك باش تنجح، لا. انا je pense que المشكل ديال القراية ولا الحياة كاملة en général، قرايه ولا business اللي بغيتي دير، المشكل اللي كيديروا الدراري كيكونوا average. كيدير القراية كيمشي يجيب 12 ولا 13 ولا كيضرب ال maximum ديال الطموح ديالو يجيب 12 ولا 13، يدير technicien، يتخرج، يخدم ب 4000 درهم. c'est sûr ما غاديش دير دار ب 4000 درهم، ما غاديش دير فيلا ب 4000 درهم، ما غاديش دير فلوس ب 4000 درهم، ما غتعاون حتى شي واحد ب 4000 درهم. لا دزنا من داكشي. خاصك tu dois continuer les études ديالك، خاصك تكمل القراية ديالك، خاص تحاول تكون excellent في ال domaine ديالك. دير ال data، كدير business intelligence، كدير اي حاجه، حاول تكون le meilleur في ال domaine ديالك. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما استطعت، فهمتيني؟ اتقوا الله ما استطعت، خدموا ما استطعتم، سيروا الحاجة اللي كديروا ما استطعتم، سيروا لل top ديالها. حاول دير les certificats Oracle، حاول دير سير le maximum ديال اشنو كدير نتايا الا بغيتي دير الفلوس. ولكن واش ضروري خاصك ديرهم في القراية ولا في ال business ولا شي حاجة اخرى؟ لا. القالب كاين في l'excellence، خاصك تحاول تكون excellent. وهذه هي الحاجة je pense اللي ناقصانا حنا، ما كابرينش على l'excellence، كابرين على كتضرب باش تجيب 10 في الباك، كتضرب باش dépanner، حيت نتايا كبرتي بزاف ديال المفاهيم غلط. parmi المفاهيم الغلط الاول يمكن c'est que الفلوس ما مزيانينش، الفلوس وسخ الدنيا، اصحاب الفلوس ما مزيانيش، اللي عندهم الفلوس ما مزيانيش. ولكن راه حتى الفقر راه ما مزيانش، راه ما غاديش تقدر تعاون حتى شي واحد وانت فقير، راه ما تقدرش تعاون والديك وانت فقير، راه ما تقدرش تخلص ال clinique لشي واحد وانت فقير، راه ما تقدرش تصدق وانت فقير، ما تقدرش تعاون المجتمع وانت فقير. الفقر راه mauvaise affaire الدراري، ما فيه حتى شي خير، ما فيه حتى شي حسنات، ما فيه حتى شي لعبه، فهمتيني؟ ما فيه حتى شي حاجة في الفقر. الا كان عندك فلوس لا تقدر تعاوننا وتقدر غادي يسهل عليك تدخل الجنه. ال plan الثاني اللي كبرنا به غلط je pense هو اننا ما كنقلبوش على l'excellence. باش فايتينا الميريكانيين ولا الجابونيين ولا شي حاجه، c'est que كيقلبوا على l'excellence، كيقراو بزاف، كيحاولوا يوصلوا le maximum ديال شنو كيديروا. حنا malheureusement كما كان قال ما عرفتش جيم رون يمكن، حنا الكائن الوحيد، الانسان هو الكائن الوحيد في العالم اللي ما كيحاولش ي reacher le maximum ديالو. الشجرة كما قال لك هو، الشجرة ملي كتزرعها ما كطولش متر ونص وكتحبس، كتقول صافي الله يجعل البركه، متر ونص فين غادا انا؟ علاش غادي نطلع للسما؟ كتمشي لل top ديال ال maximum ديالها. donc ال plan الاول c'est que الفلوس راه ما مزيان، راه الفلوس راه مزيانين، فهمتيني؟ الفلوس راه مزيانين الا كنتي انت م balancé في الحياة ديالك ومؤمن وعارف كيفاش كت gérer الحياة ديالك الزوجية والعائليه والحياة ديالك الدينيه، غادي تكون بعيش بخير بالفلوس. ال plan الثاني كما قلت قبيلة c'est que دابا انا كبر، انا تزاديت وكبرت في درب السلطان، ما كتكبرش في un environnement اللي انت عندك شي قدوة اللي تقدر تتبعها، donc تكون limited في العقل ديالك. انا كان الحلم ديالي انا نتخرج مهندس، هذاك هو ال top ديال ال top ديال داكشي اللي كنت كنفكر فيه، نوصل ل 10000 درهم. كنقول زعما وصلت ل 10000 درهم صافي، هذاك هو ال top ديال العالم. par contre الناس اللي كيكون عندهم فلوس ولا البرجوازيين ولا اللي كيكون العائلة ديالهم déjà مصوفيا، كيكون هو les limites ديالو طالعين واحد ال level اخر، كيكون عارف بانه راه c'est possible واحد يدير 5 المليون ولا 10 المليون في الشهر et cetera. انا الوالد دابا ديالي ملي كنهضر معاه في الارقام كيقول لي: انا راه باقي كنعقل ملي كنتي كتهضر معايا على les salaires في فرنسا. وكنت كنقول ليه راه الناس كيربحوا في فرنسا 20 30 مليون في العام. كيقول لي او 30 مليون في العام، اش غيدير بها كلها؟ فهمتيني؟ donc حيدوا les limites، طلعوا ال niveau. اخر حاجة هي فلتريو من كتسمعوا، فهمتيني؟ وهذه je pense نصيحة للناس اللي كيهضروا في انستغرام ولا اللي متبعينهم الناس بزاف، انستغرام ولا تيك توك ولا يوتيوب. عرفوا شنو كتقول، راه كيسمعكم بزاف الناس. راه يكون الواحد دابا كيقرا، وشحال من واحد كيهضر معايا بحال هكا، كيقرا، كيقول لك انا واش abandonner القراية ديالي ونمشي نخدم e-commerce ولا abandonner القراية ديالي نمشي نخدم KDP؟ اصاحبي، علاش ما ديرهمش بجوج؟ انا راه خدام هنايا بسته ديال الارقام وساكن و déjà في كندا. راه le fait ديال انك في كندا راك sauvé. وكنت كنقرا صاحبي، راه جيت لهنا ودرت ال maîtrise الثانية ديالي. علاش غات abandonner القراية ديالك وتمشي دير ال e-commerce؟ علاش ما ديرهمش بجوج؟ علاش؟ راه صاحبي، راه والدينا وداك الشيء راه كانوا كيخدموا الليل والصباح في العافيه. انت عييتي، فكر. ديما تنقولها للناس، فكر صاحبي في الناس اللي كيخدموا في les travaux publics، كيخدموا. c'est ça. واحد النقطة كان كيقولها، je pense واش جيم رون نيت عاوتاني، كيقول لك be a student، don't be a follower. ما تبعش شي واحد، كون تلميذ، اسمع للبنادم، عرف بانه راه ماشي مصحف داك اللي كيقولوا. راه كيقولوا شي لعبات شي مرات راه كنبغي غنتسطى. البارح كنسمع واحد البودكاست، طلع عندي واحد البودكاست كنسمعو، حتى واحد السيد بدا كيهضر، قال لك في الفلوس، قال لك اسيدي الدولار زادوا ليه امريكان 75 سنت ولا ما عرفتش. اش دخلك تهضر في l'inflation ولا في الدولار ولا في le taux directeur الا ما كنتيش فاهم داكشي؟ قول اودي الساط راه ما عارفش انا داكشي، sinon غتغلط بنادم. راه يولي بنادم كيقول لك راه الدولار زادوا فيه امريكان. راه الدولار ما كتزيدش فيه، راه l'inflation طلعات حيت طبعوا بزاف ديال الفلوس. باش يهبطوا l'inflation طلعوا ال taux directeur، يعني باش الناس دابا والشركات يمشيو يتسلفوا الفلوس طلع le taux d'intérêt باش ما يبقاوش يمشيو يتسلفوا بزاف. donc الناس اللي كيهضروا، انتبهوا لشنو كتقولوا. ما عرفتش حاجه، قول ما عارفهاش. ما تهضرش شي حاجة ما عارفهاش. تهضر في les index، ال ETF، التخربيق، وانت ما عمرك ما investi تي فيه. كيفاش تشري من المغرب index S&P 500 ولا سميتو؟ كي غادي دير تشري؟ راه ما يمكنش تشري. راه تقدر ت investir تقدر تهضر في هذاك ديال la bourse ديال كازا ولا. هضروا في شي حاجة اللي كتفهموا، ما تهضروش في شي حاجة ما كتفهموهاش، ما تقولوش شي حاجة ما متاكدينش منها 100%. والناس نتوما اللي كتسمعوا، ملي تسمع لاي واحد مني وجبد، الحاجة الوحيدة اللي صحيحه هي القران. اي واحد كيقول لك شي حاجه، شدها، analyser ها، خذ منها داك الشيء اللي مزيان، داك الشيء اللي ما مزيانش ما تاخذوش. وملي يعطيك شي معلومة اللي انت غادي تدخلها في راسك، تعاودها لصحابك ولا شي حاجه، سير غتاكد منها، جوجليها وقلب. راه كاين بزاف ديال les informations. هي l'information اللي صحيحه هي ديال الكتب، حيت الكتب كيكونوا des critiques كيتشيكاو. اما اي واحد كيهضر في يوتيوب ولا كيهضر في انستغرام يقدر يكون غلط، يقدر يديرها بحال هكاك، يقدر يديرها غير قصد، ما قصدش هو، ولا تلفات ليه شي plan ولا شي حاجه. donc انت كمتصنت خاصك من الواجب ديالك انك تحقق من هذيك المعلومة اللي قال لك شي واحد. à part واحد المعلومة اللي ما تحققوش منها، راه قلتها لكم شحال مرة، هي ما كيقول لك انا درت هذا الرقم، انا درت هذاك الرقم. قول مزيان سيدي، هذاك خينا داير بحال هكاك، دار هذاك الرقم، يعني حتى انا نقدر ندير هذاك الرقم، وخدم عليه بزاف. donc الله يجازيكم بخير، ما تفرطوش في القراية ديالكم، ما تفرطش في ال potentiel ديالك، دير le maximum ديال ال potentiel ديالك. قرا وخدم و hustler ودير e-commerce وعاون والديك وكون اب مزيان وكون ولد مزيان وكون مؤمن مزيان وكون مسلم مزيان. حاول دير le maximum ديالك. تفكر، اتق الله ما استطعت. الله المعين.